بسم الله الرحمن الرحيم. اخوان واخوات، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. اليوم ان شاء الله في هذا الدرس هذا غادي نشوفوا متصفح اخر من بين احسن المتصفحين اللي كاينين في الانترنت، الا وهو موزيلا فايرفوكس. يعني في الدرس اللي فات كنا هضرنا على جوجل كروم، اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على موزيلا فايرفوكس. دونك اول حاجه انا شخصيا كنستعمل موزيلا. دونك غادي ندخلوا للسيت ديال جوجل باش نشوفوا كيفيه التحميل ديالو وكيفيه التثبيت ديالو. كندير هنا تيليشارجي موزيلا، كتدخل للصفحه الرئيسيه ديالهم، وكتجي هنا كتكليكي على تيليشارجي. كيعطيك هاد النافذه هادي باش بغيتيها تكتشف فايرفوكس وتيليشارجي المتصفح ديريكت. دونك هنا كيعطيك يعني فين غتسجليه، كتسجليه. دونك سجلتيه الحجم ديالو هو 326 كيلو بايت. يعني هذا الحجم هذا كيقولك بان خص واخا تحمليه يعني ضروري تكون عندك الانترنت باش دير الانستالاسيون ديالو. دونك فاش كتحمليه كيمشي لهنايا في تيليشارجمون، كنمشيو ليه. دونك نخرجوا حنا من المتصفح ديالنا، نديرو التثبيت ديالو. بعد ما كيتثبت عندنا المتصفح ديال فايرفوكس، يعني هادي يدخل اوتوماتيكمون. دونك نعاودو ندخلو حنايا فايرفوكس، يعني كتدير الواجهه ديال يعني انت كتبيرسوناليزي الواجهه ديالو. يعني كدير لو سيت ديال ديماراج، كتكونيكط الميل ديالك. دونك اليوم نشوفوا بعض يعني كيلكو زوبسيون ديال هاد المتصفح هذا. اول حاجه يعني غادي نمشيو لهاد ثلاثه النقاط هادي اللي فيها واحد لوبسيون اللي هي زوينه بزاف، هي ايفيكتيفي اون كابتور ديكرون. يعني كيمكن لك دير سكرين شوت بهذا المتصفح هذا. دونك هنا كيقول لك كابتور لا باج كومبليت، ولا عير انت اللي كتبيرسوناليزي. دونك حنا بغينا نشدو هادي مثلا بغينا غير هادي. هنا كيعطيك واش كوبيي ولا تيليشارجي. كديري كوبي وتمشي دير ليها كولي فشي تبغي تعدل عليها، باغ اكزومبل سوا في فوتوشوب سوا في دوطخ ابليكاسيون ديال الروتوش ديماج. تجي لك كدير لها اونجستري صافي، كتمشي للدوسي تيليشارجمون. دونك هذه كانت اول اوبسيون اللي هي اوبسيون زوينه بزاف. ثاني حاجه يعني بغينا نعرفوا لا فيرسيون ديال الموزيلا. كنجيو هنا هاد ثلاثه الشرطات هادي، نديرو اد، كنكليكو على ابروبو دو موزيلا. دونك كتشوف بان لا فيرسيون هي اخر فيرسيون كاينه. دونك فوتر فايرفوكس تاجور، دونك لا فيرسيون 77.0.1. دونك هذه الطريقه باش تعرف الفيرسيون واش اسكيلي اجور او با. ثالث حاجه غادي نشوفو هي بيرسوناليزي، او وهنا كيعطيك كلكو زوبسيون هنايا اللي تقدر بحال الاختصارات الشكل ديال لي راكورسي. دونك باغ اكزومبل هاد هيستوريك بغيتها تحط هنايا. غوشيرشي ديجا كاينه هنايا. اوفرير موديل، بغينا باغ اكزومبل هنايا هادي ديال الزوم نحطوها هنايا. هنا هاد ليسباس فليكسيبل، يعني كتقدر تخليه بين جوج ديال لي زوبسيون، يعني كيكون ان اسباس فيد بيناتهم. دونك هادي كيسهل لك يعني انك توصل لوبسيون اللي انت باغي ديريكت. اونجستري سو لا باج مثلا، واخا هي ديجا كاينه في هنايا في هاد القوائم هادي لا ليست ديال لي موني. دونك هنا كدير تيرميني. دونك حاجه اخرى، هو بغيتي تزيد هاد لابار ديال المنيو وهاد لابار بيرسوناليزي، كتكليكي هنا الفوق، كتكورشي هاد بار دو منيو بار بيرسوناليزي، كيعطيك هاد لي منيو هادي وكيعطيك هاد لابار هادي. مساله اخرى هنايا غادي نمشيو لي موديل كومبليمونتير.
دونك هنا باغ اكزومبل كنجيو للتيم، بغينا نعدلو لو تيم ديالنا، بغيناه يكون مثلا يكون صومبر، يعني ندير اكتيفي كيعطينا هاد يعني بحال قلتي هاد الواجهه هادي كتكون كتحافظ شويه على العين. سينو كترجع للتيم الاخرين كدير لي هنا كتحدد لو تيم اللي بغيتي نتايا، سينو كتمشي كدير ديكوفرير دافونتاج دو موديل، كتمشي تيليشارجي دوطخ تيم اللي كاينين عنده هوايا. هذا بغيتي تانستاليه كتكليكي عليه، سينو كتكتفي بهاد لي تيم اللي هما ستوندار. يعني حاليا انا كنخدم بهاد لي غري هذا. لي زيكستونسيون هما الاضافات، يعني تقدر حتى هي سو فورم دو راكورسي، تقدر هذوك الاضافات تزيدهم مثلا بحال اش بار اكزومبل ندير مثلا تراديكسيون، نديرو مثلا هاد جوجل ترانسليت، يعني اجوتيوها كاضافه عندنا في اجوتي جي كومبري. دونك ها هي الاضافه هي جالسه هنايا، يعني مثلا عجبك شي تاكس ولا شي حاجه كتجي تكليكي عليها اوتوماتيكمون هنايا كترجميه. فوالا كتحدد هنايا اللغه واللغه اللي بغيتي تترجم ليها نتايا. اذا كانت دخلتي لشي سيت بالانجليزيه ولا باي لغه اخرى، روسيه ولا شي حاجه، تجي كدير لي كوبي هذاك لو تكست ولا هذيك الباراغراف اللي انت بغيتي تشرحها او ترجمها، كدير هنايا وكيترجمها لك اللغه اللي بغيتي نتايا. دونك نمشيو لي زوبسيون. لي زوبسيون هنايا كاينه كيكو زوبسيون لي ضروري تدير فيهم دي كيلكو موديفيكاسيون. باغ اكزومبل هنا في هاد جينيرال، هنايا البوليس بغيتي تبدل لا بوليس ديال باش كيظهر عندك لو سيت، بغيتي تزيد في لاطاي ديالو، سينو كتخليه هو هداك. هنايا بالزوم لا كروشيتي هادي كيولي التكست عندك تاغروندي غير بالسكرول، سينو كتخليه عادي. لا لونغ هنا بغيتي تبدل لا لونغ ديال موزيلا فايرفوكس، شيرشي دوطخ لونغ، كتقلب على لي لونغ هنايا، شوازيغ لا لونغ اون لونغ اجوتي، كدير ليه مثلا هي المانية مثلا اجوتي، كتيليشارجا ها هي جالس هنايا. بغيتي هي تحددها يعني كلغة ديال المتصفح، يعني غديرها هي وتعاود دير الغوديماراج ديال موزيلا، وغادا تولي عندك يولي كيدخل لك موزيلا بهاد لا ديال القوائم وهاد لي زونغلي هنايا غيوليو عندك باللغه الالمانيه. ديرو انيولي. دونك هنا لو تيليشارجمون، يعني كون فات دي تيليشارجمون، دونك فين غيمشيو التيليشارجمون اللي غدير نتايا. دونك هنا اما كيمشيو للدوسي اللي هو ستوندار ديال التيليشارجمون، سينو كتبدل نتايا كتحدد لي مثلا التيليشارجمون بغيتو يكون عندي في الديف واحد الريبرتوار سميتو داونلود. فوالا لي ميزاجور دونك اوتوماتيكمون، دونك هذه كتكوشيها في حاله ما اذا كانت شي ميزاجور جديده ديال موزيلا فايرفوكس، هو كيدير لا ميزاجور اوتوماتيكمون. هنا فهاد لابارتي اكوي هنا كتجي تشوف هنا سميتو لادريس اللي بغيتيها تكون انت في الواجهه، واش بغيتي موزيلا فايرفوكس يدير لك لاباج ديالو هو بار ديفو باج ديماراج، سينو انت كتبيرسوناليزي. بحال دابا انا داير google.co.ma، هنايا لو كونتوني دو لاباج داكاي دو فايرفوكس، لي سيت لي بلي فيزيتي، دونك واش بغيتي يكونوا 2 لين 3 لين 4 لين. دونك الا بغينا نشوفوا هاد المساله هادي كنجيو هنايا، فوالا انا دايرهم سو فورم دو 2 لين. بغيت 3 لين غيديروا على 3 لين. فوالا لي زيليمون كلي الا كوشينا هادي درنا مثلا 2 لين حتى هي، غادي نجيو نشوفوا هنايا نكليكيو نوفيل تابيلاسيون. فوالا لي زيليمون كلي 2 لين. كنحاول بغيتي تحيدها كدير روتيري ولا سوبريمي لا سيكسيون كتحيد. هنا باغ اكزومبل نجيو نخليوها مثلا 2 لين، وهنا نحيدو هاد زيليمون كلي. فوالا لا ريشيرش هنا بغيتي، هنا كيقول لك واش بغيتي لا ريشيرش غير بار وحده اللي هي هذه الفوقانيه، ولا كنديرو هذه كتكون هنا لا باغ ديال لا طابي لادريس، وهنايا لا باغ دو ريشيرش، يعني هي هذه هنا لا بار ديال لادريس وهنا لا باغ دو ريشيرش. دونك كنخليوها ستوندار عاديه.
الموتور ديال الريشيرش بار ديفو اش بغيتي يكون يدير لك البحث بجوجل ولا بين ولا بامازون ولا باي ويكيبيديا. دونك نخليوها ستاندار يعني بجوجل. كو فوالا هنا في بريفي سيكوريتي سينكرونيزاسيون. دونك هنايا دو افوار ان كونت ديال موزيلا دونك ما عندناش. دونك فوالا تقريبا هادو كانوا اغلبيه لا بليبار ديال لي زوبسيون ديال موزيلا فايرفوكس. بالنسبه بار اكزومبل دخلنا يوتيوب بار دخلنا اليوتيوب بار اكزومبل. دونك بغينا نديروه في لا ليست ديال لي فافوري كليكيو عليه هنايا من الفوق ونجيبوه هنايا. بغيتي تعدل فيها مثلا ديري بروبريتي تحيد نتا كاع يوتيوب ديري انجستري كيبقى غير ليكون اللي هو بغينا فيسبوك مثلا. بغينا نجيبو هادي نجيبوها هنايا حتى هي نعدلو فيها بروبريتي نحيدو ولا نديرو انجستري ديريكت كي تبقى ليكون. سينو بغيتو مثلا نعاود نكليكي عليها ندير بروبريتي ونكتب فيسبوك صافي كدوز اوتوماتيكمون. نكريو ان ريبرطوار ولا ان دوسي نجمعو فيه نسميوه مثلا ريزو نجمعو فيه هذا هذا هذا. بهذه الطريقه هذه كنكون يعني حنا كنبيرسوناليزيو لي فافوري ديالنا. دونك كان هذا هو الدرس ديال اليوم. الى عجبكم الدرس ما تنساوش ديروا لنا لايك، وبالنسبه للناس اللي ما اشتركوش معنا يحاولوا يشتركوا معنا. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.